السلام عليكم لي شيف. اليوم ان شاء الله نشوفوا اون غوسيت اللي سميتها فينغر تو شوكولا اللي غنحتاجوا فيها اون بات صابلي شوكولا ان كريم شوكولا وان فون دو كروستيون و لو غلاصاج بور لا ديكوراسيون. دونك اول حاجه غنديماريو بها لا غوسيت ديالنا هي لا بات صابلي شوكولا اللي غنحتاجوا فيها لي زانغريديون اللي قدامنا. اول حاجه الزبده، سكر غلاس، لا بودر دو كاكاو اكبل، لا فارين، لو سيل و لي زو. دونك بسم الله على بركه الله غنبداو بالزبده والسكر غلاس غنخدموهم بوماد تخدموا مزيان. عاد غنزيدوا لي ماتير سيش اللي هما لا بودر كاكاو اكبر ولا فارين والملحه. اخر حاجه غنزيدوا البيضه ما غنعجنوهاش بزاف غير شويه ونخليوها تروبوزا في الثلاجه. دونك غنخدموا لي زانغريديون ديالنا الاولين الزبده والسكر غلاس مزيان اون بوماد حتى تولي عندنا بحال اون كريم. من بعد غنزيدوا لي ماتير سيش قلنا اللي هما لا بودر كاكاو اكبر ولا فارين والملحه. دونك نميلونجيو هاد لي زانغريديون كاملين. دونك اون فوا لا تيكستور ديال لو بور و السكر غلاس كتولي بحال هكا بحال اون كريم كما كتشوفوا. نقصوا شويه لا فيتيس ونزيدوا لي ماتير سيش. دونك واخر حاجه كنزيدوا هي البيضه، ما نخدموهاش بزاف غير شويه. سي بون. دونك كناخذوا ان بابي فيلم ونديباراسيو فيها لا بات صابلي ديالنا. دونك نخليو لا بات صابلي ديالنا تروبوزا في الثلاجه لمده ساعتين كما قلنا على الاقل، وندوزو للمرحله الثانيه اللي هي الكروستيون فيتين. المرحله الثانيه في لو كاطو ديالنا فينغر تو شوكولا هو الكروستيون فيتين اللي غنحتاجو فيه فيتين اكبل، زيت، شوكولا اكبل بيستوبيل، بخايا نوازيت اكبل. دونك من بعد ما كنميلونجيو لي زانغريديون ديالنا كاملين كنيطاليهم اونتر دو فوي غيتار وندخلوهم للسوجه اللي قطعوا، ومن بعد كنقطعوهم لا ديكوب ديالنا على حساب لو فينغر ديالنا اللي غنخدمو. دونك قلنا كناخذوا لي زانغريديون كاملين كنميلونجيوهم في ان بول شويه كبير. غناخذوا لا فيتين هي الاولى، ناخذوا الزيت، لو شوكولا اكبل بيستوبيل و لو براليني نوازيت اكبل. دونك كنميلونجيو لي زانغريديون كاملين شويه بحال هكا. هذه هي ديال اللي غتكون لا بارتي كروستيون في لي فينغر ديالنا. غنديروها مع لو بيسكوي شوكولا اللي هو لا تخوازيام ايطاب. دونك كناخذوا دو فوي غيتار بحال هكا، وكنيطالي اون كوش رقيقه ديال هاد لو كروستيون هذا. صافي كندخلوها للسورجيل ولا كونجيل تقصح مزيان تشد في راسها. ندوزو للمرحله الثالثه ديالنا اللي هي البسكوي شوكولا. دونك لا تخوازيام ايطاب ديالنا في لي فينغر تو شوكولا هو لو بسكوي شوكولا اللي غنحتاجو فيه لي زانغريديون هادو كاملين اللي قدامنا. اول حاجه صفرة البيض اونتي، سكر انفيرتي، سكر سمول، لا بودر كاكاو اكبل، شوكولا نوار 72 اكبل مع شويه ديال الزبده دايبه، سكر سمول المره الثانيه مع لي بلون اللي غنمونطيهم اون باراليل ولا فارين. وكنبداو بصفرة البيض والسكر انفيرتي والسكر هما الاولين يتمونطاو. السكر انفيرتي والسكر سمول. دونك هادو غنمونطيوهم مزيان. عاد ابخي غنزيد لا بودر كاكاو اكبل، شوكولا نوار 72 اكبل والزبده دايبه. اون باراليل غنمونطي لي بلون ديالي. في اخر حاجه غنزيد لا فارين. كنمونطيو لي جون و لي زو اونتي و ستريمولين و السكر سمول حتى كيولي لو فوليوم ديالو تقريبا فوا 3. عاد كنزيد هاد لي زانغريديون اللي بقاو قدامنا اللي هما لا بودر كاكاو اكبل، شوكولا نوار 72 والزبده ولا فارين. اخر حاجه كنزيد عليهم لي بلون دو مونطي حتى هما يكونوا شادين. صافي وكندريسي في لا بلاك فليكسيبون ندخلو الفران درجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه. دونك منين كيطلعوا لنا لي جون و لي زو اونتي والسكر انفيرتي على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. دونك لو فوليوم ديالهم تقريبا ولا فوا 3 على باش بدينا. غناخذ لا بودر كاكاو اكبل، شوكولا 72 والزبده دايبه ولا فارين غنميلونجيهم هنايا مع لي زانغريديون. دونك كنميلونجي بشويه
باش نحاول نخلي لو فوليوم ديال البسكوي هو هذاك، ما نحاولش نطيح لاباراي بزاف باش يكون عندي اون كونتيتي اللي تكفيني في البسكوي. صافي وناخذ لي بلون اللي ديجا طلعناهم حتى هما نون باراليل، ونبدا نزيد شويه بشويه. دونك البسكوي ديالنا دابا واجد، كتشوفوا لا كولور ديالو كيفاش دايره، لا تيكستور ديالو كتبقى فوندونت. دونك غنيطاليه في اون بلاك مع الفليكسيبون، ندخلوا لدرجه الحراره 170 ما بين 12 حتى ل 15 دقيقه. دونك من بعد ما خلطنا لي زانغريديون كاملين غنديروهم فوق لا فوي ديال الفليكسيبون. هاد لا روسيت كتعطينا تقريبا اون دومي بلاك. ندخلوا لو فور لدرجه الحراره 170 ما بين 12 ل 15 دقيقه، وندوزو للمرحله الرابعه اللي هي الكريم شوكولا لي نوار. دونك المرحله الرابعه ديالنا في الفينغر تو شوكولا هو لو كريم شوكولا لي نوار، اللي غنحتاجو فيه صفرة البيض، سكر انفيرتي، لا كريم، بيستوبيل اكبل 55 نوار و بيستوبيل اكبل لي. دونك غنصايبو ان كريمو شوكولا او لي اي نوار. اول حاجه غنديرو اون كويسون ديال لا كريم اونغليز ديالنا اللي فيها لا كريم والصفر ديال البيض، لو سكر انفيرتي. غنديرو اون كويسون ديال لا كريم اونغليز، وناخدو اون باتين كبيره نخلطو فيها لي شوكولا بجوج، نوار واللي. دونك كنديرو لا كويسون ديالنا لونغليز، كريم اونغليز ما بين 80 حتى ل 85 درجه، وكنكبوها على لي شوكولا لي دو شوكولا بيستوبيل نوار واللي، نخليوها تتبرد شويه ونبداو في لو مونطاج ديالنا ديال لي فينغر تو شوكولا. دونك اون فوا كتوجد لا كريم اونغليز كنخويوها على لي دو شوكولا. هاد لا كريم اونغليز كتكون سخونه، لي بيستول ديالنا كيذوبوا مع السخونيه ديال لا كريم. كنميكسيو مزيان لو كريمو ديالنا. سي بون، وكنخليوه يبرد ونبداو في المرحله ديال المونتاج ديالنا، نوجدوا لي زيتاب كاملين اللي نشوفوا اللي عندنا. دابا غنبداو نيطاليو لا بات صافي هي الاولى، نقطعوها سو فورم دي فينغر اللي غنخدموا بهم، ندخلوهم يطيبوا على ما يبرد لينا الكريمو ديالنا. دونك لا بات صابلي ديالنا اللي وجدنا في ليطاب الاولى هي هذه، خرجناها. دابا غنيطاليها اونتر دو فوي كيطار، وغنقطعها بلون بورت بياس ديال لي فينغر اللي غندخلهم يطيبوا من بعد. دونك كنيطاليها مزيان واحد ليبيسور ديال 2 ملم. كندخلها للسورجال تقصح شويه، تشد في راسها دغيا فيت في، ونقطعها باش تبقى لا فورم ديالها مقاده ما تعواش ليا ملي نبغي نطيبها في الفران. دونك من بعد ما ايطالنا لا بات صابلي بحال هكا، غناخذوا لومبورت بياس ديال لي فينغر اللي هو هذا. عندنا جوج ديال، عندنا الكبير وعندنا الصغير. هذا الكبير هو اللي غتكون في لاباز، غنقطعوا به، والصغير هو اللي غادي نديروه في لا ديكوراسيون من الفوق. دونك ملي قطعناهم على هذا الشكل غنديروهم في ستيل بان وندخلوهم للفور درجه الحراره 170 لمده 15 دقيقه. دونك لي زيتاب ديال لي فينغر تو شوكولا كلهم واجدين. عندنا البسكوي، عندنا لو كروستيون و لو كريمو. دونك غنقطع البسكوي والكروستيون بهذا لومبورت بياس الصغير. غنقطع الفويتين تا هو بلو ميم اونبورت بياس. دونك من بعد ما قطعنا البسكوي والكروستيون بحال هكا، غادي نحاولوا نلصقوا الفويتين مع البسكوي. ناخذوا هذا لو مول اون سيليكون، ناخذوا لو كريمو ديالنا ونعمروا بلو كريمو، ونديروا لانسير ديالنا اللي هو البسكوي شوكولا و لو كروستيون. كناخذوا البسكوي ديالنا والكروستيون فويتين، كنديروه في لو ميليو ديال شاك فينغر وكنابويو، كنعاودو نسدو بلو كريمو ديالنا.
صافي. ولي فينغر ديالنا تو شوكولا واجدين، ندخلوهم للسورجه اللي كيقصاحوا، وندوزو للمرحله الاخيره اللي هي البريباراسيون ديال لو كلاصاج نوار ديالهم باش غنكلاصيو في الاخر. دونك لاباط صابلي اللي قطعنا قبيلات ووجدناها دخلناها الفور كطيب على هذا الشكل هذا، كنخرجوها هي اللي غنديروها لا باز ديال لي فينغر تو شوكولا ديالنا. هذا لو بتي غادي يكون ديكوراسيون من الفوق. دونك كناخذوا شويه ديال ان سانتيون دوغي، نديرو بالبانسو في لا باز ديال شاك صابلي. صافي. هادو دابا وجدناهم، لو كلاصاج نوار ديالنا غيكون واجد، نكلاصيو لي فينغر ونبداو في لا ديكوراسيون ديالنا. دونك من بعد ما وجدنا لي زيتاب كاملين ديال لي فينغر تو شوكولا، كنشوفوا لي صابلي شوكولا، لي فينغر اللي فيهم الكريم والبسكوي شوكولا والكروستيون. وجدنا ان كلاصاج نوار هو باش غنكلاصيو. دونك الكلاصاج قلنا كيكون ديما ما بين 30 35 درجه، ونحاولوا نكلاصيو به مزيان. وجدوا لي صابلي ديالنا اللي غنحطو فوق منهم ديريكتومون. دونك كما كتشوفوا خدينا دي نوازيت درنا لهم سانتيون دوغي تا هما، وغنلصقوهم بهذاك لو كلاصاج نيت هما باش نلصقوهم الفوق. هكا كنكونوا كملنا لي فينغر تو شوكولا ديالنا، ونتمنى يكون عجبكم وبصحه وراحه.